السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الكرام، كل تحية وتقدير لكم. رحلة اليوم مع هذا المنظر اللي أمامنا ده، كيفية رسم هذه المياه وكيف نبدأها، وأسرار سريعة كده نتعلمها مع بعض في رسم المناظر الطبيعية. حابب أقول لكم إن أهم مرحلة في رسم المنظر المرحلة اللي أمامنا دي، مرحلة تخطيط المنظر وتحديد المساحات. تحديد المساحات اللي هتملأ بعد ذلك بشكل سهل وبسيط، بمجرد ما ترى كيفية وضع الألوان بيكون الأمر سهل. لكن الأصعب على الإطلاق والأهم على الإطلاق هو تحديد المساحات اللي احنا بنعملها الآن. حددنا المساحات بشكل سريع، وتعالوا نشوف واحنا بنملأ هذه المساحات. هنا الشاطئ والجرفية اللي جنب الشاطئ، وبدأنا نرسم المياه. مساحة المياه بدأناها باللون العسلي اللي أمامنا ده، وبقليل من الأصفر، وندمج ثم بعد ذلك الأخضر، وندمج ناحية العسلي بهذا الشكل. تابع هذه الخطوات، هذه المراحل، طبعا باللون السماوي ودمجناه مع اللون الأخضر. أما بقية مساحة النهر هتكون بلون فاتح جدا، فيه السماوي وفيه الأخضر أيضا. جسر سريع وخلفية اللي هتكون ظاهرة بشكل بسيط جدا. الخلفية دي هكذا. طبعا بقية الأجواء، المنظر، بقية المساحات هتملأ بأوراق الأشجار الرائعة اللي هنرسمها بشكل رائع وسهل وبسيط. كما نلاحظ بنملأ المساحات الآن. مساحة المياه زودنا الظلال من ناحية اليمين شوية باللون الأخضر، انعكاس الشجر في المياه في هذه الجزئية، وادمج ألوانك بهذا الشكل. تفاصيل المياه بتكمن في انعكاس الأشياء اللي فوق المياه، يعني انعكاس المركب ده في المياه، وانعكاس الشجر في المياه، مع ضربات خفيفة بالأضواء اللي هي بتعبر عن اهتزاز المياه، فبتبدو لامعة وبتبدو حقيقية. تابع معايا هذه الخطوات. شفت الضوء الخفيف ده؟ الضوء الخفيف ده بنحدد ظل المركب. لسه هنحدد ظل المركب واحدة واحدة، وكل مرة بنزود اللون فيه شوية لحد ما يظهر معنا. طبعا ده الإضاءة. طبعا المركب من الناحية الشمال دي مضيئة، والناحية اليمين هتكون مظللة جدا ومظلمة جدا. وأيضا في المياه هتنعكس هذه الأضواء وهذه الظلال. الجزئية العسلي وداخل عليها الأخضر بشكل خفيف زي ما احنا شايفين. وبنحدد الأعماق المظللة والمنطقة المظلمة الآن، سواء من جنب المركب أو جنب الشجرة. بنحدد الأعماق. اللي بعد كده هندي بألوان فاتحة شوية في المركب أو في الشجرة، ولكن الأعماق هنفضل محافظين عليها عميقة ولونها داكن بهذا الشكل. الآن بنرسم ظل المركب نفسه، يعني قللنا الظل شوية عن منطقة العمق. وخد بالك، هقولك على حتة مهمة جدا هنعملها الآن، هتشوفها الآخر بشكل رائع جدا. هنتكلم عليها أول ما نوصل لها. هذه الجزئية هي دي الحتة اللي احنا بنتكلم عليها. شايف الجزئية دي؟ بقية الجرف أو الحرف
الأرض يعني اللي هي ممتدة، لسان ممتد كده في المية، ولكن ظللناه خد لون فاتح شوية عن الظل، وطبعا مظلل عن اللون التاني، لأن ده في الظل، فخد اللون الظل ده. هتشوفه دلوقتي بعد ما نخلص ونقترب بالكاميرا، هيظهر بشكل رائع وجميل جدا وملفت. انعكاس المركب في المية بدأ يبان نسبيا، لسه هنزوده أكتر. تعالوا الأول ندي تفاصيل في المياه الشفافة دي اللي بجانب الشاطئ. المياه شفافة لدرجة إن هي شافة مع لون الشاطئ، مديانا اللون العسلي، وبعض التفاصيل تحت المية زي طوب أو حجارة أو حفر تحت المية، بيكون باينة من شفافية المية. وبعد الحجارة المرتفعة اللي باينة من المية هنشوفها إن شاء الله. طبعا المياه وتأثيرات انعكاس الأشياء في المياه ده كله بيأثر عليها، وهو ده اللي بيبين المياه في الحقيقة. في الأعماق شوية بدأت الصخور تاخد اللون الأخضر شوية، أما ناحية الحرف أو الجرف بتكون الألوان بني برضه. الحجارة اللي هي باينة من المية خدت أضواءها، ولسه نزود أضواءها شوية كمان. أما الحجارة اللي تحت المية هتاخد أضواء برضه، ولكن مش أضواء قوية كده، يا دوبك ملامح ظاهرة بشكل ضعيف جدا، ظاهرة بصعوبة لأنها تحت المياه، إلا إنها ظهرت. وإضاءات كلها من جنس اللون العسلي، مع تشميم خفيف باللون الأخضر اللي هو لون المياه، وانعكاس الخضرة طبعا اللي فوق، بتبان المياه بهذا الشكل الرائع. أصدقائي الكرام، تحياتي وتقديري لكم، دعوة الجميع بالتيسير والتسهيل. هذا البرنامج التعليمي بيحتاج لمجهود كبير جدا كي يعد هذا العمل بهذه الصورة التي نراها، ولا شك أن هذا المجهود يحتاج لدعمكم. الدعم إنما يكون بالإعجاب، ينتشر الخير على أيديكم. شكرا جزيلا للمتفاعلين، شكرا جزيلا للقلوب الطيبة الإيجابية. أما تعليقاتكم فهي تحفزني وتسعد القلب، وأقرأ كل كلمة بل كل حرف بشغف. شكرا جزيلا للمتفاعلين والداعمين، وشكرا جزيلا للقلوب الطيبة اللي بتكلف نفسها وتكتب هذه التعليقات. بارك الله فيكم. ما زلنا نضع تأثيرات المياه في الأرضية اللي تحت الشفافة، في الأرضية اللي تحت والمياه الشفافة، وأيضا بعض انعكاسات الظلال في المياه. وكلما دخلنا ناحية العمق كان اللون باللون الأخضر، حتى التأثيرات أيضا باللون الأخضر. ظل المركب أو انعكاس، فيه ظل وفيه انعكاس لصورة المركب في المياه. هناك ظل اللي هو الظل اللي في الجانب، أما انعكاس المركب في المياه هذا أمر آخر. ولكن انعكاس المركب في المياه بيطغى عليه لون المياه. هنرجع تاني لتفاصيل المياه، ولكن تابع معايا الجزئية اللي باينة من الأرضية اللي هي في الشاطئ دي، والحصو الخفيف والشرب الخفيف والحجارة الصغيرة والتراب
التربة باللون العسلي واللون البني هكذا، ونرجع بالإضاءة عليها تاني، وهندي بعض الحجارة الأكبر نسبيا بلون غامق أهو باللون البني داكن، وعلى كل حجرة من دول ضربة باللون المضيء اللون الأبيض أو اللون البيج هتظهر معنا هكذا ضربات اللون الفاتح المضيء على كل طوبة حطيناها هكذا، وحتى الأجزاء المرتفعة في المياه هنا الظاهرة. أما هنا هتكون النباتات بنأسس لها باللون الزيتي الغامق، وبعد كده باللون الأخضر الفاتح على الأطراف هكذا، وهنفتح الأطراف واحدة واحدة كلما صعدنا للأعلى إلى الإضاءة هتكون الأطراف أفتح بلون أخضر، أفتح وأفتح. بنضع على اللون الأخضر باللون الأصفر واللون الأبيض، فبيدينا إيه الأخضر الفاتح ده. والنباتات كلما صعدنا للنور كلما كانت الإضاءة واللون الأخضر الفاتح. إن شاء الله هنرجع على الأجزاء دي كلها تاني بالتفاصيل الأدق، ولكن كما تعودنا بنضع ألوان مبدئية ثم نرجع بعد ذلك بوضع التفاصيل على كل جزئية. كلما اتجهنا ناحية الشمال كانت الإضاءة أعلى بهذا الوضع بألوان مبدئية بدون ملامح. رغم أنها بدون ملامح إلا أننا بنراعي فيها الإضاءة والظل أيضا. لنأتي بعد ذلك على الأطراف ونضع الإضاءة الأعلى على الإطلاق. العروق والجذور النباتية اللي هي ظاهرة بهذا الشكل. شفت الجزئية المظللة اللي اتكلمنا عليها في بداية الكلام في بداية الفيديو، الجزئية اللي في الأرض نفسها، اللسان الأرضي الممتد ولكن وقع في منطقة الظل، ظاهر ظله بشكل رائع ازاي لما فتحناه شوية، ولكن بقي الظل يؤثر فيه، يعني ظل ولكنه أفتح شوية من بقية الظل المظلم اللي جنب المركب. ليظهر بهذا الشكل الرائع الواقعي اللي أمامنا ده. شفت النباتات أطرافها العليا كل كدواية وكل غصن لوحده خد إضاءته لوحده ليحدث التباين بين كداوي النباتات وكتل النباتات. طبعا الجزء اللي هو في أجزاء في الظل وأجزاء في الضوء، الأجزاء اللي في الظل هتفضل فيها الظلال أيضا، حتى الأضواء اللي هنضعها في الظل هتكون أضواء مناسبة للظل، أضواء ولكنها أضواء باردة. هنرجع لها تاني إن شاء الله. هنا فروع الشجرة بشكل سريع، وأيضا بنراعي الضوء والظل بشكل مبدئي. لسه هنرجع بالملامح تاني، ولكن ما يمنعش الكلام ده ان انت فعلا ان انت تضع ضوءك وظلك في مكانه ولو كان بشكل مبدئي. اللون الشجر وجذوع الشجر باللون البني بدرجاته، أجزاء الظل مع أجزاء الضوء، ثم نقوم بالدمج أولا بأول، لأن الرسم بألوان الأكريليك
فبتحتاج انك تدمج كل منطقة على طول، تدمج الألوان أول بأول وأنت تضع التفاصيل. وأنت تضع التفاصيل حتى في الألوان المبدئية بتكون الأضواء والظلال بندمجها أول بأول أيضا. الفروع العشوائية، ودايما بنقول الشجر بيبدأ بالفروع تخينة وسميكة، وكل في الأطراف بتكون أرفع. كلما ذهبنا للأطراف كلما كان الساق أدق وأرفع. سريعا كده قبل ما ندي أوراق الشجرة، تعالوا ندي الجزئية البعيدة دي، الأشجار في البر البعيد. وضعنا جسر الظل باللون الزيتي، والآن إضاءة على الأطراف، والأشجار هتترسم بشكل سريع بضربات رأسية. تابعوا معايا ولاحظوا. ونلاحظ أمر مهم جدا، إن الألوان في التفاصيل البعيدة ألوان باهتة، ما فيهاش القوة اللي موجودة في الألوان القريبة. حتى لما اقتربنا بمجموعة الشجر الأقرب، تلاحظ إن هي خدت لون أقوى شوية. وكل ما اقتربنا كل ما كانت الألوان أوضح، وكل ما كانت التفاصيل أوضح. بنزود الإضاءة شوية هنا في المسطحات. والكتل الشجرية دي هندي عليها أضواء أيضا لتظهر الملامح بشكل أكبر شوية. في الأطراف باللون الفاتح المضيء، وفي الجانب المضيء من كل شجرة بندي أيضا ضربات شبه عرضية وكأنها أغصان متباينة. عنصر بعيد جدا، أشجار بعيدة، فالملامح بتكون ضعيفة مش ظاهرة بشكل كبير. خلصنا الجزئية بتاعت الأشجار البعيدة دي. ننتقل إلى أطراف الأشجار الأقرب نسبيا، ونضع عليها بالإضاءة هكذا. بننتهي أيضا من الأشجار الخلفية دي، لأن طبعا الأوراق القريبة جدا هتكون أوضح بشكل كبير. فمهم جدا إننا ننتهي من الأشجار الخلفية دي كلها. الأطراف بعض الأوراق بضربات مناسبة للأوراق. وطبعا تلاحظ معايا إن أنا لما بدخل يم الظل اللون الأخضر أصبح أخضر بارد في الأزرق بشكل واضح، أخضر في الأزرق، بخلاف الأخضر اللي فيه الأصفر اللي في الأطراف في الناحية المضيئة. أما الناحية القريبة واللي هي في الظل، اللون الأخضر خد اللون الأزرق بشكل أكبر شوية. واضح. نسيب الأوراق دي تجف شوية، وندي بعض التفاصيل في جذع الشجرة نفسه، المناطق المضيئة باللون المضيء، ثم نقوم بتوزيع اللون. هنزود الإضاءة هنا جدا جدا في الأطراف المواجهة للضوء دي، وفي كل الأجزاء المواجهة للضوء، حتى في الفروع من أعلى هتاخد أيضا نسبة إضاءة. هنا وهنا
وهذه الأجزاء الإضاءة. طبعا ناحية الشمال لأن الإضاءة جاية من على الشمال، والنباتات اللي هي في الإضاءة وقعت في الإضاءة في المقدمة تاخد لون مضيء جدا في الأصفر بشكل عالي جدا، بعكس شفت النباتات في الخلفية مش هنزود الإضاءة، في إضاءة أيضا أهو في الأطراف ولكن إضاءة مناسبة، مش ما فيهاش اللون الأصفر المضيء المشع. أما الأطراف اللي في الإضاءة دي شفت خدت اللون الأصفر العالي، أعلى إضاءة على الإطلاق هنا، لأن هذه النباتات في الإضاءة. شفت من قريب التفاصيل والملامح الرائعة. محافظين طبعا على النباتات اللي في الخلفية دي، واخدة الإيه الإضاءة، ولكن الإضاءة الباردة اللي ما فيهاش اللون الحار أو اللون المشع جدا باللون الأصفر. والأشجار اللي في الخلفية أصغر حجما لأنها أبعد. بننتهي منها أيضا. طبعا لسه ما جيناش خالص ليم المركب، تلوين المركب هيتلون بشكل رائع، ولكن بعد الانتهاء من الخلفية الشجرية والنباتات والأوراق. الأطراف كل غصن ياخد إضاءة لوحده هكذا، فيحدث التباين الرائع اللي أمامنا، كأنها أوراق من بعدها أوراق وفي أعماق، ولكن الإضاءة تكون حريص جدا إنك تضعها في مكانها. الأوراق القريبة باللون الأخضر الداكن هكذا بالنسبة للشجرة الكبيرة القريبة. وهنا أيضا الأوراق الأقرب على الإطلاق، ليعطينا وكأنها أوراق في الخلفية وأوراق في المقدمة بهذا الشكل الرائع. تعالوا نشوف المركب. بنبدأ أيضا وكالعادة بوضع الأماكن العميقة، الأماكن المظللة. حتى في القلب من الداخل الأماكن المظللة، لنضع عليها بعد ذلك بالأضواء. حشو الألوان بيكون أسهل طبعا، ومحتاج منك دقة بالراحة وصبر، ومحتاج أيضا فرش مناسبة. الفرشة تكون مناسبة للعنصر، عنصر صغير، لو عنصر صغير تستخدم فرشة صغيرة لتملأ المساحات الصغيرة بشكل مريح. عنصر كبير بتستخدم الفرش الكبيرة. الأمر بسيط. من تحت الظل أكبر شوية، أما النصف اللي على الشمال ده هياخد إضاءة، ولكن بنضع الظلال اللي فيه بشكل مبدئي، وتعالوا ندي الإضاءة فيه هتظهر بشكل رائع وسريع. هكذا حددنا الأوت لاين أو الخط الخارجي لمجسم المركب. وهنا إضاءة خفيفة، نضع على هذه التلوينة وهذه الإضاءات
ضربات ظلية، والآخر باللون السماوي بشكل سريع، كأنه كان لون المركب اللي بهت لتعرضه للمية والعوامل الجوية. التفاصيل الخشبية اللي في المركب، طبعا المسطحات كلها خدت باللون المضيء. انعكاس المركب في المياه واخد لون المياه، ولكن فيها أضواء وظلال مناسبة للمركب نفسه، انعكاس كأنها مرآة. انعكاس في المية، وظل أيضا على المية اللي هو الممتد بجانب المركب ده ظل. أما انعكاسه في المياه أمر آخر كما قلنا. نزود الظل هنا شوية. هناك ظل، وهناك أعلى ظل على الإطلاق، وفي إضاءة، وفي أعلى إضاءة على الإطلاق. كل عنصر بنعمله لازم يكون في تدريج ضوئي وتدريج ظلي، لنحصل على أعلى ظل في الأعماق وأعلى ضوء في الأطراف المعرضة للضوء. وده اللي بيعمل معانا التباين الرائع المدهش والملفت. حدد الحروف المسطحة واخدة إضاءة أعلى شوية. شفت اللون السماوي الخفيف ده؟ رائع، ظهر المركب بشكل رائع. تعالوا نضع بعض التفاصيل في المياه وانعكاسات السماء في المياه بهذا الشكل، بضربات رأسية ثم بعد ذلك بضربات عرضية متقطعة هكذا كما نرى بعرض الفرشاة، ليحدث الذبذبة واهتزاز المياه اللي بنشوفه بشكل واقعي في المياه الحقيقية. منطقة اللي يمنا دي مظللة واخدة اللون الأخضر، انعكاس الأشجار اللي فوق دي فيها انعكاس الأشجار، ولكن من بين الأغصان بعض انعكاسات لألوان السماء بشكل رأسي، ثم بالضربات العرضية كما قلنا هكذا. ونزود الإضاءة في جنب المركب من الناحية دي كده، مع بعض الضربات أيضا العرضية، لتظهر تفاصيل المياه بهذا الشكل الرائع. وأيضا هنا أيضا زودنا الإضاءة شوية عشان نحدد انعكاس المركب في المياه. ظهرت معانا المياه بشكل رائع. ونزود الإضاءة باللمسات النهائية اللي بنختم بها رحلة اليوم. يا رب نكون استفدنا في هذه الدقائق واستمتعنا مع بعض. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم، دعواتي للجميع بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة. أصدقائي الكرام، بفكركم بالإعجاب دعما لهذا المجهود. بارك الله فيكم وحفظكم وأسعدكم، وعلى أمل لقاء بكم ومنظر جديد، منظر جديد وأجواء جديدة نتعلم من خلالها بعض التفاصيل وبعض الأسرار في هذا المجال، مجال الرسم والفن التشكيلي. على أمل لقاء بكم في المستقبل القريب إن شاء الله تعالى. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.